اهلا بكم، مرحبا بكم حبابنا وناسنا في la recette تاعنا تاع اليوم اللي نخدموها bien sûr Tartino Excellence. فيها 3 fromages la portion هذه، فيها l'emmental، فيها تشيدار وفيها الكودا. بها نخدموا la recette تاع اليوم اللي هي صامصه. فيها نخدموا بوراك، نخدموا des petites bouchées هكايا بالديول تاعنا، و surtout صح قاعدتك la simplicité تاع les ingrédients اللي داخل. بطاطا طايبه bien comme il faut sur un lit de sel داخل ال four 45 minutes وما تقشروها. نزيدو une menthe fraîche bien فريشكا، نقطعوها نديروها لداخل، و surtout لازم لكم فرماج تاع qualité portion تاعكم. ويلا بينا نبداو مع la recette tout de suite. Voilà قطعنا la menthe تاعنا راهي واجدة. دوكا شوفوا البطاطا هذه écrasée بركة ب la fourchette، نحينا لها القشرة تاعها بعد ما طيبناها على un lit de gros sel داخل ال four. شوفوا la menthe تاعنا فريشكا، la menthe مع البطاطا حاجة fort. فكركم بطاطا فليو، بصح بلا ما تكون بطاطا فليو اللي قوي بزاف شوية. Voilà شوية تاع ملح ماشي بزاف، شوية تاع فلفل الكحل، ملح وفلفل الكحل vaut mieux يكونوا من المولى. ودوكا حكموا الفرماج تاعنا، عندكم خيط حمر هنا تجبدوه، ouverture facile. نروحو نجبدو les portions تاعنا تاع Tartino Excellence، 3 les portions. حاجة مليحة c'est compact ماشي معمر بالماء، donc يعطينا une farce شاده روحها و même temps moelleuse et surtout crémeuse، parce que en plus des 3 fromages فيها الزبدة تاع الصح. يلا نبداو نديرو الخلطة تاعنا. Voilà la proportion تاعكم، زوج حبات بطاطا كبار، 3 les portions باش تلقاو رواحكم. لازم ندوق. ندير شوية ملح، la touche magique، بودره تاع la menthe اللي تعطينا couleur شوية خضراء وتعطينا ال goût تاع la menthe plus profond، يقعد bien في الفم. يلا انا واجدين باش نبداو نطلعوا البريوات ولا الصامصه تاعنا. دوك نجيبو الديول تاعنا اللي قطعناهم en bandes هكايا، ومن بعد حاجة سهلة نحكموا بطاطا تاعنا، تحكموا la pointe تاعكم هذه هنا وتجيبوها هنايا هكا، ومن بعد من تما تبعوا غير المثلث تاعكم، ال triangle تاعكم، باش من بعد ما يخرج لكمش من تما الفروماج. عباكم علاش عيطوا لهم بريوات؟ Parce que تولي شغل برية كي تغلقها هكايا دير لها برك هنا باش تلصقها شوية صفار البيض ولا فرينه والماء، وهكايا ال triangle تاعك واجد مخدومة. Excellence Tartino Excellence تاعنا 3 fromages، نقدر نضمن لكم البنه surtout مع ال goût تاع la menthe مع البطاطا تاعكم الناشفه اللي مخدومة bien اللي طايبه bien. تبعوا la recette كيما فهمتكم، ويلا بينا نطيبوها ونورو لكم كيفاش نبريزونتيوها، كيفاش نقدموها في l'assiette، parce que même بريوات حنا ما نحطوهاش هكذا برك، راكو تعرفونا d'excellence. تبعوا معايا. يلا نبريزونتيو les بريوات تاعنا. حنا درنا هنا une émulsion تاع alioli، شوية تاع حليب وملح. شوفوا الحبة تاعكم كاش مدورة كاش شابه، دايرة vraiment شغل un coussin، vrai بريوات vraie صامصه صفرا كاع تقرمش. L'astuce هنايا c'est vraiment l'équilibre بين البطاطا والفرماج تاعكم هكا، faut pas الفرماج يغلب و faut pas البطاطا تغلب. وكان تغلب البطاطا تجي vraiment ثقيلة ماشي خفيفة، وكان يغلب الفرماج يولي يسيل ويخرج وتطيح البريوات تاعكم. Donc l'équilibre تاعكم زوج حبات بطاطا كبار، surtout ما يكونش فيهم الماء parce que كيف كيف يولي يطيح الحالة. Donc يطيبوا. ماشي داخل الماء يغليو، mais plutôt في ال four هكايا، باش après يكون عندكم l'équilibre parfait. ثلاثة les portions تاع تارتينو Excellence مع زوج حبات بطاطا كبار باش تجيبوا l'équilibre تاعكم parfait كيما شفتوا bien sûr في la recette تاعنا. نجو نحطوا les triangles تاعنا هكا باش نبريزونتيوهم. تقدروا، انا بنتي يلزم لها 12، بنتي 12 سنة يلزم لها 12 بريوات، donc زوج طباصه هكا. Alors بودره تاعنا تاع la menthe باش الناس يعرفوا باللي انا دايرينهم ب la menthe، شوية تاع les herbes تاعنا باش نكملوا في الخضوريه. نتوما تقدروا تحطوا وريقه تاع نعناع، هذيك الفوقانيه الصغيرة تاع النعناع. راني بريزونتيت لكم حاله شغل des canapés، parce que هذه ترفدها تاكلها بيدك، ولا تقدر تبريزونتيها comme une entrée les invités تاوعك. Voilà هم ليك بريوات تاعكم واجدين، راكو شفتوا ال résultat عليكم وعلى l'astuce اللي عطيناها لكم، راكو تلقاوها دائما نحطوها لكم وحدها عليكم وعلى surtout les ingrédients. راكو على بالكم l'ingrédient principal لازم تستعملوه باش تخرج لكم حاجة شابه. بصحتكم، ويلا ريحوا معانا parce que جايين les recettes، رانا معاكم تارتينو Excellence la série مع الشيف رابح. يلا نكملوا، نتلاقاو في المرة الجاية في la recette الجاية.